أهلا بكم إلى موجز الأخبار من قناة الجزيرة. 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 قال جوزيب بوريل المفوض الأعلى للسياسات الخارجية للاتحاد الأوروبي إن قمة الاتحاد غدا الأربعاء ستقيم التعاطي مع تركيا. وقد لوح الاتحاد الأوروبي بقرب بحث إجراءات ضد تركيا بسبب تمسكها بعمليات التنقيب شرقي المتوسط. قال جوزيب بوريل المفوض الأعلى للسياسات الخارجية للاتحاد الأوروبي قال جوزيب بوريل المفوض الأعلى للسياسات الخارجية للاتحاد الأوروبي قال جوزيب بوريل المفوض الأعلى للسياسات الخارجية للاتحاد الأوروبي قال جوزيب بوريل المفوض الأعلى للسياسات الخارجية للاتحاد الأوروبي قال جوزيب بوريل المفوض الأعلى للسياسات الخارجية للاتحاد الأوروبي إن قمة الاتحاد غدا الأربعاء ستقيم التعاطي مع تركيا. إن قمة الاتحاد غدا الأربعاء ستقيم التعاطي مع تركيا. إن قمة الاتحاد غدا الأربعاء ستقيم التعاطي مع تركيا. إن قمة الاتحاد غدا الأربعاء ستقيم التعاطي مع تركيا. إن قمة الاتحاد غدا الأربعاء ستقيم التعاطي مع تركيا. وقد لوح الاتحاد الأوروبي بقرب بحث إجراءات ضد تركيا. وقد لوح الاتحاد الأوروبي بقرب بحث إجراءات ضد تركيا. وقد لوح الاتحاد الأوروبي بقرب بحث إجراءات ضد تركيا. وقد لوح الاتحاد الأوروبي بقرب بحث إجراءات ضد تركيا. وقد لوح الاتحاد الأوروبي بقرب بحث إجراءات ضد تركيا بسبب تمسكها بعمليات التنقيب شرقي المتوسط. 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 في المقابل قال الرئيس التركي رجب طيب أردوغان إن على الاتحاد الأوروبي التخلص مما وصفه بالعمى الاستراتيجي، مؤكدا تمسكه بالحوار. كما رفض أردوغان لغة التهديد وقال إن على الاتحاد الأوروبي عدم السماح لليونان والقبارصة اليونانيين باستخدامه كأداة في أزمة شرق المتوسط، وأن تركيا لن تذعن للابتزاز ولن تقبل بالخطط والخرائط التي تهدف لحبسها داخل شواطئ أنطاليا. في المقابل قال الرئيس التركي رجب طيب أردوغان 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 إن على الاتحاد الأوروبي التخلص مما وصفه بالعمى الاستراتيجي. إن على الاتحاد الأوروبي التخلص مما وصفه بالعمى الاستراتيجي. إن على الاتحاد الأوروبي التخلص مما وصفه بالعمى الاستراتيجي. إن على الاتحاد الأوروبي التخلص مما وصفه بالعمى الاستراتيجي. إن على الاتحاد الأوروبي التخلص مما وصفه بالعمى الاستراتيجي، مؤكدا تمسكه بالحوار. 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 كما رفض أردوغان لغة التهديد وقال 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 إن على الاتحاد الأوروبي عدم السماح لليونان والقبارصة اليونانيين. إن على الاتحاد الأوروبي عدم السماح لليونان والقبارصة اليونانيين. إن على الاتحاد الأوروبي عدم السماح لليونان والقبارصة اليونانيين. إن على الاتحاد الأوروبي عدم السماح لليونان والقبارصة اليونانيين. إن على الاتحاد الأوروبي عدم السماح لليونان والقبارصة اليونانيين باستخدامه كأداة في أزمة شرق المتوسط. باستخدامه كأداة في أزمة شرق المتوسط.
باستخدامه كأداة في أزمة شرق المتوسط باستخدامه كأداة في أزمة شرق المتوسط باستخدامه كأداة في أزمة شرق المتوسط، وأن تركيا لن تذعن للابتزاز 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 ولن تقبل بالخطط والخرائط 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 التي تهدف لحبسها داخل شواطئ أنطاليا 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 التي تهدف لحبسها داخل شواطئ أنطاليا. قال الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون إنه لن يربط بين ملف حقوق الإنسان في مصر وبين التعاون الفرنسي المصري في مجالي الدفاع والاقتصاد. وأضاف ماكرون في مؤتمر صحفي مع الرئيس السيسي الذي يزور باريس أن الطرفين بحثا أيضا قضايا الإرهاب وأزمة شرق المتوسط. من جانبه أكد الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي تعزيز التعامل العسكري مع فرنسا. وتعليقا على الأوضاع الداخلية في مصر، قال الرئيس عبد الفتاح السيسي إنه مسؤول عن حماية الشعب من تنظيم له قواعد في العالم كله. وأضاف أن أفكار هذا التنظيم من بين أسباب التطرف في فرنسا وأوروبا على حد قوله. ودعا المدير التنفيذي لمنظمة هيومن رايتس ووتش كينيث روث الدول الأوروبية إلى الضغط من أجل إنهاء ما سماه القمع في مصر. وفي رسالة بمناسبة زيارة الرئيس المصري إلى فرنسا، ذكر روث بالسجل الحقوقي الثقيل للقاهرة، مركزا على اعتقال أعضاء المبادرة المصرية للحقوق الشخصية الشهر الماضي. من المرتقب أن تنعقد اليوم في إقدامس أول جلسة رسمية تضم جميع أعضاء مجلس النواب الليبي. وناقش النواب على امتداد أيام ملفات تتعلق بانتخاب هيئة رئاسية جديدة للبرلمان، وبحثوا نقاطا منها اختيار المدينة التي ستحتضن المقر الدائم للمجلس، مع تعديل اللائحة الداخلية لإقرار قانون ينظم الانتخابات الرئاسية والتشريعية المزمع إجراؤها نهاية العام المقبل. في الولايات المتحدة ينتهي اليوم الموعد النهائي للبت في جميع الطعون المتعلقة بالانتخابات، وهو الموعد المعروف بالملاذ الآمن، وذلك قبل تصويت المجمع الانتخابي رسميا على الرئيس المنتخب يوم الاثنين المقبل. ويأتي هذا بينما تتوارد أنباء عن أن الفريق القانوني للرئيس دونالد ترامب بدأ يفقد الأمل في نتائج الانتخابات عبر المسار القضائي رغم مواصلة ترامب التشكيك فيها. انتهى هذا الموجز، إلى اللقاء. قال الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون إنه لن يربط بين ملف حقوق الإنسان في مصر قال الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون إنه لن يربط بين ملف حقوق الإنسان في مصر قال الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون إنه لن يربط بين ملف حقوق الإنسان في مصر قال الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون إنه لن يربط بين ملف حقوق الإنسان في مصر قال الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون إنه لن يربط بين ملف حقوق الإنسان في مصر وبين التعاون الفرنسي المصري في مجالي الدفاع والاقتصاد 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 وبين التعاون الفرنسي المصري في مجالي الدفاع والاقتصاد. وأضاف ماكرون في مؤتمر صحفي مع الرئيس السيسي الذي يزور باريس وأضاف ماكرون في مؤتمر صحفي مع الرئيس السيسي الذي يزور باريس وأضاف ماكرون في مؤتمر صحفي مع الرئيس السيسي الذي يزور باريس وأضاف ماكرون في مؤتمر صحفي مع الرئيس السيسي الذي يزور باريس وأضاف ماكرون في مؤتمر صحفي مع الرئيس السيسي الذي يزور باريس أن الطرفين بحثا أيضا قضايا الإرهاب وأزمة شرق المتوسط أن الطرفين بحثا أيضا قضايا الإرهاب وأزمة شرق المتوسط
أن الطرفين بحثا أيضا قضايا الإرهاب وأزمة شرق المتوسط. أن الطرفين بحثا أيضا قضايا الإرهاب وأزمة شرق المتوسط. أن الطرفين بحثا أيضا قضايا الإرهاب وأزمة شرق المتوسط. من جانبه أكد الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي تعزيز التعامل العسكري مع فرنسا. من جانبه أكد الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي تعزيز التعامل العسكري مع فرنسا. من جانبه أكد الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي تعزيز التعامل العسكري مع فرنسا. من جانبه أكد الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي تعزيز التعامل العسكري مع فرنسا. من جانبه أكد الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي تعزيز التعامل العسكري مع فرنسا. وتعليقا على الأوضاع الداخلية في مصر قال الرئيس عبد الفتاح السيسي إنه مسؤول عن حماية الشعب من تنظيم له قواعد في العالم كله. قال الرئيس عبد الفتاح السيسي إنه مسؤول عن حماية الشعب من تنظيم له قواعد في العالم كله. وأضاف أن أفكار هذا التنظيم من بين أسباب التطرف في فرنسا وأوروبا على حد قوله. ودعا المدير التنفيذي لمنظمة هيومن رايتس ووتش كينيث روث الدول الأوروبية إلى الضغط من أجل إنهاء ما سماه القمع في مصر. وفي رسالة بمناسبة زيارة الرئيس المصري إلى فرنسا ذكر روث بالسجل الحقوقي الثقيل للقاهرة مركزا على اعتقال أعضاء المبادرة المصرية للحقوق الشخصية الشهر الماضي. من المرتقب أن تنعقد اليوم في إقدام سول جلسة رسمية تضم جميع أعضاء مجلس النواب الليبي. وناقش النواب على امتداد أيام ملفات تتعلق بانتخاب هيئة رئاسية جديدة للبرلمان وبحثوا نقاطا منها اختيار المدينة التي ستحتضن المقر الدائم للمجلس مع تعديل اللائحة الداخلية لإقرار قانون ينظم الانتخابات الرئاسية والتشريعية المزمع إجراؤها نهاية العام المقبل. في الولايات المتحدة ينتهي اليوم الموعد النهائي للبت في جميع الطعون المتعلقة بالانتخابات وهو الموعد المعروف بالملاذ الآمن. وذلك قبل تصويت المجمع الانتخابي رسميا على الرئيس المنتخب يوم الاثنين المقبل. ويأتي هذا بينما تتوارد أنباء عن أن الفريق القانوني للرئيس دونالد ترامب بدأ يفقد الأمل في نتائج الانتخابات عبر المسار القضائي رغم مواصلة ترامب التشكيك فيها. انتهى هذا الموجز. إلى اللقاء.